اسمه لحن الدفا. هذا لحن كن دفعه. سمعني لحن الدفا. وين يا اسمع عطيه ما في مو طلع ما في. هلا به يا هلا. عند الاولى عند الثاني. كبيرة والحمد لله كثيرة. هذه قوافل الخير تصل إلى أخواننا في مخيمة الساحل بفضل الله، ثم تبرعاتكم عبر البث المباشر. فريق الاستجابة الطارئة قول وفعل مطرح ما بيقول بيصل بإذن الله عز وجل. أبشروا بالمزرعة إخواننا.